Coucou les chouchous، شراكم؟ ان شاء الله راكم bien. حبيت نطلع عليكم بهاد الحلاوه، بهاد les donuts، بهاد التيراميسو، بهاد les truffes. واو، داو لي عقلي هاد les gels douche يا البنات. شوفوا داك l'emballage، هذاك الزين، هادوك الحلاوي، الله الله يا يما على هذاك l'emballage. شوفوا البنات، les gels douche هادو تاع فاليريا، كيما راكم تشوفوا ديغا، كاين les truffes، كاين هاد chéri تاع les cerises، كاين دريم، كاين weekend، كاين هادية vanille، كاين هادو sweet تاع les macarons، كاين candy. كيما راكم تشوفوا هذا un autre magasin، عاود تصورت لكم tellement attiré ني l'emballage. Le produit لداخل، le gel douche جاي ثقيل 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 وريحتهم تهبل. هادو à ne pas rater، بزاف هايلين. وكاين هاد les crèmes ولا le lait de corps تاع فاليريا تانيت ب les senteurs bien sûr، يديروا 45,000، كل وحده والاسم ديالها، كيما هادي مسك الطهارة، midnight rose، كاين plusieurs senteurs. روحو وشمو. هذا الجديد الاخر ديالهم تاع les gels douche وتاع les laits de corps. سيوهم ورجعوني الخبر. انا شميت تاع تيراميسو، دالي عقلي. كاين شوفوا البنات، باش نتفاهموا، les produits اللي راني نصور لك فيهم اليوم، صور لكم plutôt، ما كاين حتى مقاطعه. ورولي شطارتكم، ورولي les j'aime وال partage، parce que كي ندير des produits تاع المقاطعة والله غالب je suis obligée نشريهم، sinon ما كاش كيفاه. نلقى les commentaires مقاطعه مقاطعه وكذا واسرائيل وفلسطين وهادي وهادي وهادي. Alors اليوم هادو 100% منتوجات جزائريه. ورولي شطارتكم وورولي فحوليتكم، ما كاش هنايا المقاطعه. كيما راكم تشوفوا هاد les shampoings تاع Dermactive، هاد les savons liquides تاع الوجه تاني Dermactive، كل وحده على حسب نوع البشرة تاعها، كاين تاع الجافه، كاين المختلطه، les blacné، كاين هادو les masques و les gommages تاع كاليد Evoluderm. هاد الزوج اللي على اليمين ماسك تاع aloe vera وتاع la camomille، وهاد الزوج les gommages منا تاع الحمضيات وتاع aloe vera. كاين هادو Dermactive، toujours في la marque Dermactive، كاين هاد les crèmes تاع les pieds حاشاكم، كاين aloe vera، كاين تاع الخزامه، كاين العسل، كاين noix de coco بالحمضيات، وكاين تاع la vanille. نروحو للمخماريه، المخماريه تاع la marque بيوليلا، كل وحده بال senteur تاعها، كاين الشوق، كاين ارموني، كاين كل وحده، روحو وشمو، نوايا، élégance. كيما راكم تشوفوا le prix واقيلا يدير 90,000 ولا 85,000، نسيت، ماهوش يبان لي le ticket مليح. يعني كما قلت لكم كاع منتوجات الجزائرية بجوده اوروبية. كيما هاد le gommage اللي راكم تشوفوا فيه تاع la marque ماك، هذا بعطر الكراميل اللي يحبوا الكراميل، هاد الصفر بعطر الموز، ال orange بعطر البرتقال. هذا gommage للوجه وللجسم في نفس الوقت. هاد les gommages واحد اخرين تاع la marque فلوكس كار تاع laboratoire نجمه اللي راهي دايرة حاله sur le marché، تاني تاع على حسب نوع البشرة ديالكم، تاع l'avocat بالكركم يعني للترطيب والتبييض، كير هذا تاع الازرق تاع la noix de coco، تاع الحمضيات، تاع الورد. كيما راكم تشوفوا على حسب انواع البشرة والجسم ديالكم. هذا تاع الكربون، ال charbon plutôt. Voilà، كيما راكم تشوفوا دوك نجبد لكم كل وحده نقرا لكم واش فيها. كاين تاع التبييض، كاين اللي تنقي، كاين اللي ترطب، يعني كيما هادية يقشر، يبيض ويجدد. هذا بال vitamine C، بال vitamine C، هذا يبيض، يقشر ويجدد. كاين هذا. يقشر، يغذي ويرطب بزيت الارغان وب les cerises. كاين هذا الازرق، يقشر، ينقي، يرطب بجوز الهند وب aloe vera. يعني نتوما خيروا على حسب النوع تاع البشرة ديالكم. يقشر، يبيض، يوحد، هذا بالكركم وال avocat، ال avocat للترطيب والكركم للتبييض. كاين هاد la marque Peau Parfaite تاع les gommages، وكل وحده وعلى حسب نوع البشره. هذا الازرق هذا البنات، شوفوا، بجوز الهند والنيله، هذا يكون sûrement مليح بزاف parce que بالنيله الزرقاء وجوز الهند. كاين هاد الاحمر ب la vitamine C والطحالب البحريه. كاين هذا baby powder كيف كيف تاع مخمريه. ونروحو لهاد les gels douche تاع نيال. هذا كنت درت لكم déjà des vidéos مشتريات و top et flop. هذا تاع rose vanille وكاين musc rosé تانيت. هادو top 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 ديغا البنات، هادو غير شروهم، وقيلا يديرو 25,000 هاد les deux، musc vanille و rose vanille. واحد يريح، هذا الابيض يريح مسك الطهارة، والاخر يريح un parfum sexy، تقال ويشدو ويصرعو، يولو تولي salle de bain تعبق بهم. وكاين هاد les shampoings تاع la marque نيال baby hair، bien sûr على حسب النوع الشعر ديالكم. وكاين هاد les gels douche تاع بيوليلا، كيما المخماريه اللي كنا نشوفو فيها، هامليك les prix normalement 30,000 ولا 40,000. كاين هاد les crèmes تاع نيال، crème de jour de nuit en même temps، وحده هاد la bleue ولا ال gris بال collagène والاخرى بزيت التين الشوكي، 3 في 1، ترطب، تغدي. ما قريتش la troisième. كاين هادو تاع les shampoings، les gels douche تاع la marque سواليس، يديرو 25,000 ب les senteurs. كاين هاديك ال violet بالسوسن، هاد الحمراء بالرمان، هاد الزرقاء بالطحالب البحرية، voilà 25,000. هادو ما شكروهم بزاف على حسب واش شفت، وجايين تقال، يعني يشدوا ويرغونو مليح. وكاين هدية بال mango، ال orange هذه بال mango، وكاين هاد الخضرة بالحمضيات، يعني القارص، الليمون والبرتقال. voilà كيما راكم تشوفوا، ما تنساونيش بال j'aime، بالاكو بالاكو منتجات جزائريه. كاين هادوما اللي نديروهم قبل ال lisseur وقبل السيشوار، كيفاش يقولوا لهم، حامي الحرارة ولا بخاخ تصفيف الشعر، باش ما تتحرقناش الشعرة ديالنا. كيما راكم تشوفوا la marque كاريسونس، هادي كانت عندي، سييتها، مليحه، ومن بعد موراها شريت تاع ميسكلا، راني درتها لكم في مشتريات. كاين ويحمو حتى لدرجة تاع normalement 200 درجه تاع الحراره. كاين la marque هادي ليزاس، وكاين هاد les deux هادو تاع ميسكلار، كاين تاع ال kératine liquide وكاين protéine soin، يعني ديرهم قبل ما تجبدي شعرك comme si شغل درتي un soin. كاين هادي ديرمو فيفا البنات، لقيتها في الحانوت، قلت نهضر لكم عليها. هذا تاع اللوز للبشره الجافه. انا واحد الوقت كان عندي ال rose، ال rose هذاك اللي حبت تبيض، voilà. كاين هذا ماجيك دريم، هذا fort البنات، اللي عندها بشره دهنيه، nettoie et purifie la peau، élimine les impuretés، réduit l'excès de sébum et anti-acné. ينحيكم الزيوت وينحي لكم الحب لاصحاب البشرة الدهنيه، ننصحكم به بزاف. وكاين هذاك eau micellaire تاع ماجيك دريم. كاين هاد الماسك كاريسال، هذا اللي دار حاله في les réseaux sociaux. انا صراحة ما سيتوش، mais كي لقيتو قلت هكذا نصوره لكم. هذا sans sulfate، sans parabène، يعني حتى اللي تكون دايرة كيراتين ولا بروتين تقدر تستعملو. هذا دار حاله، قلت لكم انا ما سيتوش. voilà code barre 4، ما على باليش واش من البلاد وما تزوماليش باش نقرا bien bien. كيما راكم تشوفوا هاد الدوايرات اللي من تحت sans parabène، sans sulfate. La troisième ما بانتليش شنو. Voilà، نروحو ل Venus les shampoings. كاين هذا بحمض الهيلورونيك، هذا لام يقولوا جميع انواع الشعر، يشد لك الترطيب 48 ساعه. وكاين هذا تاع Care Flux Care تاع laboratoire نجمه، هذا تاني sans sulfate بحمض الهيلورونيك، فيه 7 في 1، hydratation، volume، anti je sais pas quoi، brillance، يعني فيه 7. وكاين هذا Kéralys، هاد الشامبوان بدون sulfate، shampoing بال kératine. Voilà، شوفوا البنات، بين قوسين يعني les shampoings اللي فيهم حمض الهيلورونيك وراهم يكتبوا فيهم لجميع انواع الشعر، non، حمض الهيلورونيك للشعر الجاف parce que يعطيه ترطيب ويولي يتزيد. اللي عندها الشعر دهني ما تستعملش حمض الهيلورونيك parce que راهو رايح يزيد لها شعرها. ما فهمتش انا هادو اللي راهم كاتبين في les shampoings هنا تاع الجزائر حمض الهيلورونيك لجميع انواع الشعر، non، للشعر الجاف، parce que اللي شعرها مزيت وتزيد ترطبو بحمض الهيلورونيك رايح يولي مقلة تاع الزيت. كاين هاد le masque تاع الشعر Orillage Trésor، هذا شكروه بزاف اللي عندها شعر جاف ومتقصف، هذا شكروه بزاف، mais انا ما سيتوش صراحه. راني نوريكم les produits اللي راهم دايرين حاله وراهم tendance في ال marché، مانيش نقول لكم كامل سيتهم هكذا بالشعر، يعني تكونوا في الصوره. Bien sûr هاد الاحمر اللي صبغة شعرها، وهذايا le gris normalement اللي دايرة les mèches. زيدوا قراو نتوما وشوفوا. كاين هاد les gels douche تاع فينوس، هادو ما كريم يجو ثقيل، يعني اكثر تركيز من ال gel crème douche، اكثر تركيز من ال gel douche. Voilà، استعملوهم surtout اللي عندهم بشره جافه. نروحوا للشمع مزيل الشعر. انا قلت لكم toujours نستعمل la marque ميلا اللي خرجت عليا. كاين بزاف انواع، انا نشري هذيك ال violet cachemire، كاين هذه corail البشرة الحساسة والمتفاعله، يعني ني تهيج ولا تستعمل الحمراء. كاين هذه ال gold، كاين هاد ال rose للجافه والحساسه، كاين هذه تاع ال charbon، هذه البشرة الحساسة واللي ينوض لها شعر تحت الجلد. Voilà، كيما راكم تشوفوا كل وحده تخير على حسب الشعرة ديالها. وكاين هادي تاع gel douche تاع ابو السعد، راني وريتهولكم في مشتريات، عجبني كيما تاع نيفيا و Dove، senteur وحده و جاي ثقيل ويرغون يعني، ومن بعد نهضر لكم عليه. كاين plusieurs، كاين Power Fresh، كاين كيما هذا Fresh Pure، يعني كل وحده وتخير على حسب. انا شريت هدايا هاد ال rose، كل وحده تخير على حسب. Voilà، très bien.